ان الكوكيز طلع حلو، هنبقى على اتفاقنا مع بعض وتعملوا اللي احنا اتفقنا عليه، اللي انا قلته اكيد يعني اللي بيحبني هيوافق على اللي انا قلته. خليكم معايا كده بقى اما نشوف الدنيا فيها ايه. السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا دايما بخير، توحشوني. الساعة دلوقتي 4 الفجر. والله العظيم ما بكتب، عايزة انا اوريكم على التليفون اوريكم، بس بتقولوا عليا مجنونة. انا رايحة بكرة البلد، وبصراحة العيال الصغيرة كلهم طالبين مني اعمل لهم كوكيز، وبصراحة اول مرة هعمله، بس هعمله بطريقة جديدة جدا، مش بالزبدة خالص ولا بزيت ولا الكلام ده كله. هوريكم انا هعمل ايه في الزبدة. مفيش حد حقيقة، انا بحثت وعرفت على اليوتيوب مفيش حد عمله بالطريقة دي. انا قلت هجربها، وكمان مش همنتج الفيديو، يعني مش هسجل عليه صوت ولا حاجة، هيبقى معاكم. الساعة 4 والله، 4 و5 اهي. مجنونة صح؟ انا بقى الفيديو اللي فات اديتكم طاقة سلبية، فقلت النهارده اشجعكم، اقول لكم اللي عاوز حاجة يقوم يعملها في اي وقت، يقرر ويقوم على طول يشتغل. انا بصراحة الساعة 4 قلت طب ما انا رايحة بكرة البلد، ومن المفروض ان انا هسيبه في التلاجة. ممكن تسيبيه ليلة كاملة، ممكن تسيبيه ساعة، ممكن تسيبيه 2. فانا قلت اسيبه من دلوقتي لحد تاني يوم الظهر، وهدخله الفرن معاكم. يعني هصور نص الفيديو دلوقتي ونص الصبح. تعالوا معايا بقى اما اوريكم الكوكيز ده بيتعمل ازاي، والطريقه الجديده بتاعتي، وقولوا يا رب يا رب ما يبص مني، لان والله يعني انتوا عارفين بصراحه نفع او ما نفعش معايا، يعني الوصفه نجحت او ما نجحتش، انا هصورها معاكم وهنزلها حقيقه والله. تعالوا اما نشوف هيحصل ايه معايا وايه اللي هيجرى. انا اول مره اعمله، اول مره اعمله. تعالوا معايا بقى، بس قبل ما تيجوا معايا ما تنسوش اللايك، سبسكرايب للقناه، وتقولوا لي رايكم في التعليقات تحت، وانا بحبكم جدا. تعالوا معايا. بصوا بقى، مبدئيا كده انا معايا كوبايه زبده، كوبايه مليانه، يعني الكوبايه حتى انا عملت حساب الفراغات دي فزودتها قوي. ده سكر، كان ابني ماسك بيشد الكوبايه فراحت واقعه حته على كوبايه السكر. المهم دي كوبايه زبده، انا مش هعملها كده، يعني مش هعمل الكوكيز بالزبده. انا هحط الاول، جبت الطاسه بتاعتي تمام، وهنزل بكوبايه الزبده زي ما هي كده، وهنروح بيها على البوتاجاز مع بعض. هوريكم بقى هعمل فيها ايه. انا حطيت الزبده على النار، طبعا هسيبها تفك، والحليب اللي فيها هبخره. طبعا يعني باللغه بتاعتنا هسيبها تقدح، والحليب اللي فيها يتكرمل يبقى لونه بني. بص انا هعملها ازاي معاكم برضه. بص برضه اول مره، يعني انا مش عارفه الصراحه ايه اللي هيحصل وايه اللي هيطلع، فادعوا لي يطلع حلو. ده بناء على طلب الولاد الصغيرين، انا بحب اعمل لهم بصراحه كل حاجه والله بيفوقوا. انا نفسي بحب الحاجه اللي انا ما جربتهاش اجربها، هو جايز افوق اجرب. انا بعمل يعني عند الله، يطلع حلو ولا يطلع مش حلو. خليكم معايا بقى كده وايه، ولو طلع حلو هتشجعوني، ما طلعش حلو بقى قولي معلش خيرها بقى. بصوا بقى انا يعني ايه، اعمل معاها تمام. يعني هقدح الزبده، احولها لسمنه تمام، وهشتغل بيها وهي سخنه برضه. مش عارفه صراحه، يعني مع ان انا دورت على اليوتيوب لقيت ان الطرق كلها مختلفه عن كده. انا الطريقه دي شفتها في قناه اجنبيه بصراحه يعني، فقلت كده اجرب. انك تسيحي الزبده وتحطيها وهي سخنه مع المكونات. مش عارفه، هشوف الدنيا فيها ايه عشان ما اكذبش عليكم واقول لكم انها طريقتي واختراعي انا، لا. بس انا عماله لما حتى تجربي طريقه بتنجح معاكي بثلاث حدادات وامتياز برضه، يعني فاهماني؟ يعني لما اعمل حاجه تبقى اول مره وتنجح معايا فدي حاجه كويسه. انا حد حلو بكلمكم، انا مش عارفه الدنيا فيها ايه، هخليكم معايا بقى اما نشوف. وزي كده الزبده قلت تمام كده، النار عاليه انا هوطيها، هتقدح بقى براحتها. على فكره انا بحب الزبده اكتر من السمنه عموما في اي حاجه، خليني معاها براحتها خالص لما تقدح. هفصل بس الفيديو لحد ما تقدح معايا وزي ما انا عايزاها يعني هوريها لكم عشان بس الفيديو ما يبقاش طويل. اهي بصوا كده، بصوا اهي اللون اللي هو البني ده كله هاخده، بس هنقله من الطاسه دي عشان بس ايه ما تتحرقش زياده. ده اللي انا عايزاه، اللون الاصفر اللي تحت، يعني بالمعنى الاصح المرته اللي احنا بنقول عليها اللي بتطلع من الزبده. تنيني وراها لما تصفر، وهاخدها معاها برضه اهي. هنقلها بقى في طبق عشان بس الطاسه ما تتنيهاش لما تحرقها، وهرجع لكم تاني. اهو كده خلاص انا فضيتها. بص بقى تمام. طبعا انا معايا بقى ايه، هنا الزبده، ده الشوكليت شيبس، هنا معايا كوبايه ونص سكر بني، لو ما فيش سكر بني ما فيش مشكله، سكر ابيض هنزل بيها تمام. ونص كوبايه سكر ابيض او تختين كده، يعني اهي. مش عايزه اكتر السكر قوي عشان احط فيه شوكولاته كتير كده، مش مكتره كمان معاه يعني. تمام كده اهو. ومعايا هنا الزبده اهي،
بعمل اي غير وصفه جديده والله العظيم سبحان الله. يعني لسه لحد حالا ما اعرفش هتطلع حلو ولا مش حلو، وببقى فرحانه جدا وانا بعملها. انا بدور على المضرب. ثواني بقى اجيب واحد تاني وهي تجيب الحاجات دي وتقعد تلعب بيها. كويس. المضرب اللي هو العادي خالص. دول بيضتين اتنين. هنزل بيهم كده. هي كمان بيضه. تمام. هنزل بقى هضربها كويس قوي. لما تكسر الثانيه نجيبها مع بعض. ما تنسوش ان دي اول مره اعملها بالطريقه دي او بغيرها. ده اول مره اعمل الكوكيز بصراحه. وبعدين ما تنسوش كمان ان انتوا اللي طلبتوا مني الفيديو من فين متخيل. بس كده انتوا بقى كده. شوفوا لونه ده ازاي. عشان السكر البني عندي مش بيدي لونه بني قوي. معايا تذكرتين 2 فانيليا دي، ولو هي سايله يبقى احسن، بس انا بصراحه ما بجيبهاش. بسم الله الرحمن الرحيم. هدي ضربه كمان وارجع لكم عشان بس الفيديو ما يبقاش طويل بقى. خلاص. والله انا ايدي بتوجعني، مش بعرف اضرب بيها قوي، مش عشان حاجه، عشان انا عامله فيها عمليه بس. فانا كان نفسي اضرب اكتر من كده كمان. مش عايزه اشغل المضرب الكهربائي عشان ولادي نايمين، بس هو عموما يعني بيتعمل بالمضرب العادي كده، بس عشان ظروف ايدي انا بحب اعمل بالمضرب الكهربائي احسن. معايا 3 كوبايات دقيق. تمام. مليانين. 2 ايدي 3 كده. تمام. برضه انا هعمل حساب كده، وهحط رشه ملح وربع معلقه بيكنج صودا. مش مشكله بالمعلقه دي، مش مشكله، اهي حاجه على طرف المعلقه بس كده. تمام. اشتغل بايدينا بقى جدا. قبل ما بشتغل، قبل ما اطبخ بغسلها، وبعدين كلنا بنشتغل في بيتنا يعني بايدينا، صح ولا انا غلطانه؟ مش عايزه حد يعلق عليا بالله عليكم. بس بسم الله الرحمن الرحيم. كده جنب الايد كده احسن، معلقه والكلام ده كله. عاوزه اقول لكم ان السكر كان عايز يتضرب كمان عشان يدوب اكتر. تمام. انا حاساها عايزه كمان حبه دقيق، مفيش مشكله، هجيب حبه بس. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده خلاص اهي. هدخل بقى معاها الشوكولاته اهي، هحط دي كلها. وطبعا يعني يعتبر ان هو بيعتمد كله على وجود الشوكولاته فيه. انا ولادي بصراحه بيحبوا الشوكولاته جدا. مش هتكفي بقى بالشوكولاته دي. انا بصراحه جايبه له اللي هو البار الشوكولاته ده، هكسره وارجع لكم تاني احطه معاه. هوريكم هنعمل ايه. حاسه ان العجينه طريه شويه، هحط كمان حبه دقيق. ان انا مزوده الزبده شويه زياده عن الكوبايه. انا بحب الزبده عموما. ثانيا انا كنت عايزه اعمل حساب الفراغ اللي في الكوبايه من تحت. ريحته جميله جدا والله العظيم، ريحته حلوه قوي كده. تمام خلاص كده هو مظبوط اهو. اهو
ما شاء الله كده حلو. هقطع بقى، هكسر بقى الشوكولاته دي واحطها هي كمان معاه. عاوزه اقول لكم جوز بنتي متكسره اهو. عايزه اقول لكم جوز بنتي من عشاق الشوكولاته، اولادي كلهم على فكره. لما شافت الكوكيز في قلب شوكولاته سايحه كانت هتتجنن بصراحه. يعني ليه يا ماما؟ بس اهم حاجه يكون في شوكولاته كده سايحه. شوف انا كسرت ازاي، حتت كبيره برضه يعني مش صغيره. فكل عندنا البلد بحب اخد لهم يعني حاجه حلوه معايا، يعني لازم عيال صغيره اي حاجه من عمايل ايديا. هم عموما عيال صغيره، ولاد اختي بيحبوني، فبحس هم يعني مش بيقولوا هاتي حاجه، بس انا بحس ان انا بفرحهم لما بعمل كده. انا مش هحط كله طبعا، هيقلي كده كفايه، هو حتى لو حط كله مفيش مشكله. بخلص وارجع له اهو. هو انا سبت بس منه الحته دي. تمام. هشكلها بقى وهقول لكم انا عارفه ايه. انا جبت فرق ورق الزبده هنا. زي ما هي كده هحطها لانها هتفرش لما تتحط في الفرن. بين كل واحده والتانيه فرق. هخلصهم وارجع لكم تاني عشان الوقت. كده خلاص انا خلصت الكميه اهي. اهو كده خلصتهم خلاص اهم. عاملاهم بعيد عن بعض لانهم بيفرشوا في الفرن. هدخلهم التلاجة. وبعد ما ادخلهم بقى والصبح هطلعهم الظهر يعني كده، اطلعهم ونحطهم في الفرن مع بعض ونشوف النتيجه. بس هشتري شرط، لو النتيجه طلعت حلوه كل اللي يشوف الفيديو شير لي الفيديو. لو النتيجه طلعت حلوه ما طلعتش حلوه بقى اعملوا ديسلايك واطلعوا، ورزقي على الله. ماشي، استنى بقى للصبح. كده بقى انا بيته ليله اهو. كده بقى انا كده احنا كده الظهر كده او بعد الظهر. انا بيته طبعا ليله في التلاجة اهو. ممكن تحطيه في اكياس تلاجة بقى كده وتحطيه في الفريزر، وقت ما تحبي تطلعي منه تطلعي تحطيه على في الفرن على طول. انا هحطه على درجه حراره متوسطه. انا ما شغلتش الفرن اللي هو بالتايمر، لا انا شغلت الفرن اللي هو العادي. هحطه يعني هوطي الفرن على اقل حاجه وهتابعه. وهقول لكم اخد معايا قد ايه في الفرن ونتابعه مع بعض. وزي ما اتفقنا ان الكوكيز طلع حلو، هنبقى على اتفاقنا مع بعض وتعملوا اللي احنا اتفقنا عليه، اللي انا قلته. اكيد يعني اللي بيحبني هيوافق على اللي انا قلته. فخليكم معايا كده بقى اما نشوف الدنيا فيها ايه. انا كده طلعتهم في الفرن. عايزه اقول لكم ان ريحتهم وهم بيستووا تحفه جميله جدا. بس طبعا طريه، الشوكولاته سايحه فيها، فلما يهدى خالص هوريهولكم. انا هنا نضفت مطبخي ونضفت كل حاجه اهو.
وهمشي بقى اروح زي ما انا قلت لكم، ولما يهدى كده قبل ما اعديه هوريهولكم واقول لكم طعمه ايه. والله بامان كده خلاص بقى يعتبر هو هدي شويه، هدوقه واقول لكم هو ايه العيب اللي فيه، او هو حلو ولا لا. اهو من جواه اهو، هو بصراحه كان ريحته حلوه وبيستوي. هو جميل جدا، بس فيه عيب واحد بس، السكر انا ما ضربتهوش كويس ودوبته في المكونات يعني. وانا بضرب السكر زي ما قلت لكم في الاول ان ايدي بتوجعني، فمش عارفه اضربه كويس، كنا بالليل ومش عارفه اطلع المضرب الكهرباء. بصراحه هو جميل جدا، والشوكولاته طعمها حلو. والله جميل اهو، وطعمه حلو قوي كمان. هفتح معاكم واحده كمان. طعمه حلو وطري وجميل جدا جدا جدا. بس فيه سكر، يعني هو فيه سكر، بعض حبايه سكر كده بتدي قرمشه في بق، المفروض ده ما يبقاش موجود. فقولوا لي رايكم بقى، وما تنسوش اللايك وتشتركوا عندي في القناه، تقولوا لي رايكم ايه. مع السلامه بقى، هرصهم وهنمشي بقى. مع الف سلامه.